التيراميسو اللي لازم تعتمدوه طول الصيف، منعش بال blueberry والليمون، وبطريقة أنا متأكدة إنكم ما جربتوها من قبل. حرفيا سوبر بشهي بكل طبقاته. على البارد رح أخلط 2 كوب حليب مع 3 ملاعق طعام بودرة الكاسترد من نون، وعليهم السكر حسب الرغبة. على النار مع التحريك المستمر لحتى يغلوا، بضيف لهم مربع زبدة وبغطيهم وبتركهم لحتى يبردوا. أخفق 2 مغلف كريم شانتيه من نون مع كوب من الحليب البارد. بعد ما يتقل القوام بضيف لهم 160 جرام جبن كريمي وجيلو بنكهة الليمون من نون، وكمان برش ليمون. بعد ما برد الكاستر تماما رح اخفقه وانزله على الكريمة وبقية المكونات. برجع بخفق ليصير عندنا القوام ناعم ومتجانس. باي بايركس او صحن التقديم بغمس اصابع ladies finger بالحليب، بنزل عليهم نص كمية الكريمة، بات ال blueberry. برجع بعيد نفس الخطوات كمان مرة، بساوي السطح وبتركه بالثلاجة لحتى يبرد تماما. قبل التقديم مباشرة رح انخل على الوجه سكر ال blueberry، انا حضرته بالبيت، رح اكتب لكم طريقته بالتفصيل اسفل الفيديو. زينوها بالطريقة اللي انتم بتحبوها وقدموها باردة واستمتعوا بالانتعاش.